السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إدر في فيديو جديد على قناة طالب كل ميمي. فيديو رقم 9 في وحدة الكونتابيلتي اناليتيك. واليوم غادي نشوفو شابتر جديدة، يعني من بعد ما كنا كنخدمو على ليكو كومبلي غادي ندخلو دابا ليكو يعني بارسيال اللي فيها دي شارج فاريابل او دي شارج فيكس. وغنشوفو اول حاجه لابارتي الاولى هي السوي دو كونطابيليتي. سهله. اول حاجه خصنا نعرفوها على لو سوي دو كونطابيليتي. حنا علاش كنبغيو نديرو الكالكول ديال هاد لو سوي دو كونطابيليتي وشنو كيعني. بالنسبه لنا هاد لو سوي دو كونطابيليتي لي تري امبورطون بور تو لي زونتربريز، يعني توت لي زونتربريز، puisque elle permet de déterminer le montant de le chiffre d'affaires à réaliser au cours d'une période donnée ou d'une période pour atteindre l'équilibre اللي هو غادي نسميوه بطبيعة الحال le point mort, c'est-à-dire avoir un résultat يعني nul ou la zéro. Donc l'objectif est atteindre sur cette période et normalement conscient sur le commencera à générer des profits qui des résultats bénéficiaires de la période. Normalement, puisque il a réalisé un chiffre d'affaires déterminé dans le calcul de cette rentabilité, alors هنا في كيجي الدور ديالنا على اننا خاصنا نديرو واحد الطابلو ديال غنسميوه الديفيرونسيال، هو اللي كيمكننا ان نديرو الكالكول ديال هاد السوي دو رونطابيليتي. الوغ اول حاجه قبل ما ندخلو للسوي دو رونطابيليتي نعرفو شنو هو، نعرفو لي ديفيرونت كو اللي غادي يكونوا عندنا في هاد لابارتي. دونك لي كاتيجوري ديال لي شارج اللي كنا تعرفنا عليهم، كنتو تعرفتو على سميتو لي شارج ديريكت و انديريكت. فهاد لابارتي ديال لي كو بارسيل غادي تفرق لينا سو فورم دي ديفيرونت كاتيجوري اللي هما لي شارج فاريابل و لي شارج فيكس. نبداو بلي شارج فاريابل. لي شارج فاريابل باينين، سو سون دي شارج فاريابل، يعني ne sont pas des constants، ne sont pas des charges constants، يعني ماشي stable، ما كيبقاوش فيكس. varie en fonction des volumes d'activité de l'entreprise، le chiffre d'affaires quantité produite، يعني عندهم علاقه بلي chiffre d'affaires réalisé. par exemple كل ما كديجاجي chiffre d'affaires كثر، كل ما راك استعملتي دي شارج فاريابل كثر، كل ما درتي لا برودكسيون كبيره كل ما استعملتي دي شارج فاريابل كثر. شنو هما هاد لي شارج فاريابل؟ par exemple les achats de matières premières, les achats de marchandises, consommation de l'énergie, salaire, les charges sociales relatives au salaire variable, certains frais établis en pourcentage. يعني هادو ce sont des charges اللي هما variable، يعني ما يمكنش نقول انا راه ديما كنشري واحد ميم كونتيتي ديال ماتير بروميير. هاد لا كونتيتي بطبيعه الحال ديال الماتير بروميير يعني راهينا بلو شيفر دافير رياليزي بار لونتربريز. هذا هو لا ديفيرونس بين شارج فاريابل و شارج فيكس اللي غنشوفوها. شارج فيكس سون انديبوندون دي نيفو داكتيفيتي، يعني لا علاقه له بالنيفو داكتيفيتي، سواء كان لو نيفو داكتيفيتي طالع ولا نازل راه كيبقاو سو سون دي شارج فيكس، يعني بنفس لو مونطون نبقى نخلصهم. باغ اكزومبل لوكاسيون مثلا، الفكره انا كنت رابح ولا مرابح حتى راه كنخلص الكرا بطبيعه الحال. دونك اي سون ستابل pour une capacité productive donnée. Donc sont considérés comme des charges fixes. loyer ديال لي لوكو، لي شارج دانتيغي على واحد لومبران، امورتيسمون مثلا ديال واحد ديموبيليزاسيون، سالير ديال بيرسونيل بور لي بارتي فيكس، داك سالير اللي مثلا ما كان داك بحال سالير دو باز ما كيتزاد ما يطلع ما والو، خلي عليه لي بريم والعيبات وكذا. سي بون. شنو كيكون مطلوب ليك؟ انه تشوف واحد لونتربريز اشنا هي لو ريزولطا اللي ديجاجات ابارتيغ من لا ديمينيسيون ديال لي شارج فاريابل و لي شارج فيكس. انا كنشوف لو شيفر دافير ديجاجي بار لونتربريز كنقسم منه شارج فاريابل، اوتوماتيكمون اي حاجه سميتها شيفر دافير ناقص لي شارج فاريابل غيكون لا مارج هو الربح، لو بينيفيس اللي هو نت مثلا من لي شيفر دافير ابري لا ديمينيسيون ولا ابري ديديكسيون ديال لي شارج فاريابل. من بعد هذاك لا مارج كنقص منه لي شارج فيكس كيعطينا الريزولطا نت. ابارتيغ من هاد لي زيليمون غنبداو نهضروا على لو سوي دو رونطابيليتي، كيفاش نديرو لو كالكول. الوغ لو سوي دو رونطابيليتي هو لو chiffre d'affaires critique exprime le niveau minimum d'activité assure la rentabilité de l'exploitation. C'est le niveau du chiffre d'affaires pour lequel le résultat de l'entreprise est nul. يعني شنو لو سوي دو رونطابيليتي؟ هو من ديك لا بارتي اللي كيبدا
يعني غيبدا فيها صافي راه هو قادر على انه يديجاجي بطبيعه الحال واحد البروفيل. دونك لو سي دو رونتابيليتي هو انديك لو مونطون ديال واحد لو شيفر دافير réalisé pour atteindre le résultat nul. Donc كيف ما قلنا يعني هو دوك لو شيفر دافير مينيموم. يعني هاد l'indicateur ديال لو سي دو رونتابيليتي sert à connaître le chiffre d'affaires minimum à produire pour ne pas être en déficit. هذا هو اللي خصو يكون. يعني لو سي دو رونتابيليتي هي ديك المرحله اللي كنوصل ليها انايا في لا برودكتيفيتي ديالي ولا في الريزولطا اللي كنديجاجي، بحيث كنقول انا راه ما كنديجاجيش ديفيسيت، انا المهم راه قادر كنغطي لي شارج. هذا هو المهم. دونك il s'agit d'une donnée essentielle qui peut être obtenue en décomposant et en qualifiant les charges اللي هما présentées par داك لو طابلو ولا ديفيرونسيال اللي فيه بطبيعه الحال les charges sont classées en nature يعني les charges fixes ou les charges variables. وراه هضرنا على les charges fixes وهضرنا على les charges variables. وقلنا دابا لو سي دو رونتابيليتي هو فاش كتكون الريزولطا كتساوي زيرو، يعني ان فوا نديجاجي ريزولطا زيرو هذاك هو لو سي دو رونتابيليتي. كيفاش كتحسب عاوتاني؟ لا مارج سيكو فاريابل هما لي شارج، يعني بمعنى شوف معايا نرجع للطابلو. عندي قال لك اسيدي لا مارج سيكو فاريابل كيساوي لي شارج فيكس، بمعنى راه هذا الا كان 100000 وغنقص منه لي شارج فيكس حتى هما 100000، اذا الريزولطا نيت زيرو. هادي اللي بغا يقول لي هنايا. هاهي شفتو لا مارج سيكو فاريابل مهم. ولا لو شيفر دافير راه ايكال لي شارج فيكس ولي شارج فاريابل، بمعنى عندي لو شيفر دافير هو مليون، لي شارج فاريابل 500000، لي شارج فيكس 500000، اذا لي شارج فيكس زائد لي شارج فاريابل هما مليون. لو شيفر دافير حيت شنو هو الكالكول ديال الريزولطا؟ هو لونكيسمون موان ديكيسمون. لونكيسمون هو شيفر دافير مليون ناقص المجموع ديال لي شارج اللي هو مليون غتساوي غير زيرو، ريزولطا نت زيرو. اذا هذا هو لو سي دو رونتابيليتي. حنا غنشوفوا مازال لي كالكول ديال هاد لو سي دو رونتابيليتي كيفاش كنحسبوه، وعاوتاني غنشوفوا سميتو غرافيكمون نشوفوا كيفاش كنخدموها. الوغ دونك لو سي دو رونتابيليتي هما لي شارج فيكس على لو طو دو مارج سور كو فاريابل. يعني فوقاش انا خصني نحقق هاد لو سي دو رونتابيليتي ايكال مثلا زيرو، خص يكون لي يعني الانطلاقه من لي شارج فيكس نقسمها على لو طو دو مارج سور كو فاريابل. وشنو هو لو طو دو مارج سور كو فاريابل؟ هو بطبيعه الحال هو لا مارج سور كو فاريابل مقسومه على لي شيفر دافير. صافي لا مارج سور كو فاريابل على شيفر دافير. الا جينا نديرو دابا لي شارج فيكس مقسومه على هاد، يعني غادي نقلبها وتولي الضرب. هاهي لي شيفر دافير غتولي الفوق وهذه تولي لتحت. هاهي شفتوها لي شيفر دافير الفوق وهاد لا مارج سور كو فاريابل لتحت، وكيبقاو لي شارج فيكس. اذا هادي هي الميثود باش نكالكولي لو سي دو رونتابيليتي. باغ اكزومبل حسبت سي دو رونتابيليتي لقيت 40000 درهم. شنو معنيتها؟ معنيتها مثلا كيقول لك يعني لونتربريز devra réaliser un chiffre d'affaires ديال au moins 40000 درهم afin de couvrir هاد لي شارج اللي هما فيكس et donc de réaliser un résultat net. يعني الا بغيت انايا الا حسبت دابا هاد العلاقه درت لي شارج فيكس وضربتهم في شيفر دافير وقسمتهم على لا مارج سيكو فاريابل عطاتني هذيك 40000، اذا هذيك 40000 درهم هي اللي خصها تكون عندي فاش في لي شيفر دافير باش نقدر انني نقدر نكوفرير لي شارج فيكس بحيث تولي عندي الريزولطا نيل. صافي حنا غنشوفوا واش بطبيعه الحال في البراتيك. هذاك اللي شفنا اون مونطون. دابا نشوفوا اون كونتيتي. لو سي دو رونتابيليتي اون كونتيتي كنشدو لي شارج فيكس بطبيعه الحال، ولكن هاد المره لا مارج سيكو فاريابل يونيتير، علم انه لا مارج سيكو فاريابل يونيتير هو لا مارج سيكو فاريابل على لو نومبر ديال لي برودوي فوندي. من بعد غنشوفوا لو بوين مور. لو بوين مور بحال الا قلنا يعني ديك ديجا هضرنا عليها قبيله، هو بحال قلتي داك البيريود فاش لونتربريز كديجاجي داك ليكيليبر، يعني الوقيته اش من وقيته بالضبط نقدر انا نديجاجي لو سي دو رونتابيليتي الوقت بالضبط. اذا لو سي دو رونتابيليتي اي ان chiffre d'affaires réalisé sur une période déterminée. Alors انا la date d'obtention ديال هاد لو سي دو رونتابيليتي راه هو ce qu'on appelle
لو بوان مور. وهذا البوان مور كتحسب بزاف ديال لي ميثود، سوا بلي جور سوا بلي موا سوا يعني على حسب. الا كان بلي موا غنشدو لو سي دو رونطابيليتي فوا 12 نقسمو على شيفر دافير، كان بلي جور لو سي دو رونطابيليتي فوا 360 مقسوم على شيفر دافير. يعني كان مونسيوال ولا تريمستري، كان تريمستري عفوا راه غنضربو في 6 نقسم على شيفر دافير، كان تريمستري غنضرب لو سي دو رونطابيليتي في 3 نقسم على شيفر دافير، وغيعطيني لو بوان مور بطبيعة الحال. دونك قلنا لو بوان مور هي واحد دوني اللي كي كوريسبون داك لو سي دو رونطابيليتي، يعني لو ديلي الوقت بالضبط. سي بون. من بعد غادي ندوزو جوج ديال المصطلحات اللي هما حتى هما مهمين، اللي هما لا مارج دو سيكوريتي و لانديس دو سيكوريتي. بالنسبه لا مارج دو سيكوريتي بحال اللي كنقولوا ريبريزونت، يعني داك يعني الهامش ديال الامان اللي انا لحد الساعه ما غاديش نحقق بيرس. دونك ريبريزونت واحد ليكسيدون ديال الشيفر دافير دو لونتربريز sur son seuil de rentabilité. C'est donc l'ampleur de la zone du bénéfice de l'entreprise après avoir couvert l'ensemble des charges. Alors, elle correspond à la partie du chiffre d'affaires qui dépasse le seuil de rentabilité. يعني أنا ما عنديش مشكل فيها، هذيك هي لا مارج. كيفاش كتحسب؟ بطبيعة الحال هي le chiffre d'affaires moins le seuil de rentabilité. يعني مادام انا مازال كنحقق الربح في هاد لا زون، يعني انا راه بعيد على انني نوصل فواحد البيرس، انا راه في لا زون ديال الامان. وهاد لا مارج on peut être exprimé aussi en pourcentage، يعني par rapport داك le chiffre d'affaires annuel اللي هو dégagé par l'entreprise. on parle alors sur l'indice de sécurité. كنشدو لا مارج سيكوريتي اللي عندي كنضربها في 100 كنقسمها على لو شيفر دافير. الوغ شنو هو لانتيغي ديال لي سي دو رونطابيليتي؟ اناليزي لي كونسيكونس سور لي ريزولتا، سواء كانت لوغمونطاسيون ولا لو بيس ديال البري دو فونت، الفارياسيون ديال لو نومبر ولا لو برودوي فوندي. يعني انا كندير سو فورم دي بريفيزيون، يعني anticiper le niveau du vente à réaliser pour atteindre un résultat donné. يعني ديجا انا يعني عارف انني الا خدمت بهاد لي شيفر الا خدمت بهاد لي شارج فيكس وهاد لي شارج فاريابل، راه عارف فوقاش انا غنولي نديجاجي ريزولتا بينيفيسير، عارف فوقاش غنديجاجي ريزولتا زيرو، عارف فوقاش غندير يعني الكوفرمون ولا كوفرير ديال لونسومبل ديال لي شارج، كيكو سوا كانوا لي شارج بطبيعه الحال فيكس ولا لي شارج فاريابل. المشكل ديالو هو لا ديفيكولتي ديال لا ديستانكسيون انتر لي شارج فيكس و فاريابل، كيكون شويه صعيب. و لونسيرمون ديال لاناليز دي بوين دو مور فالابل بور ان كورت بيريود. يعني الا كانت واحد البيريود اللي هي قليله صعيب على انك تاثر واحد لو بوين مور فاش غاديجاجي نتايا واحد يعني داك لو سي دو رونطابيليتي. الوغ لو سي دو رونطابيليتي فيز ا اتاندر ان اوبجيكتيف دو سيكوريتي، produire et vendre au moins la quantité permettant d'atteindre le seuil critique. الوغ يعني كيكون دائما انا داخل في ديك لا مارج دو سيكوريتي، يعني كنخدم وانا مرتاح البال. دونك باش تفهموا اكثر غنشوفوا واحد لونسومبل ديال لي كيسيون، غادي دابا ندوزو لهم في واحد PDF اخر وغيفهموا اكثر هاد لو سي دو رونطابيليتي علاش كيبازي.